عمرك أقل من 12 سنة؟ صوتك حلو بتحب العالم يسمعوا؟ وبتقدري على المنافسة، إذن صوتك وصوتك كنز، وطيور الجنة راح تكتشفه من خلال البرنامج الكبير كنز. الآن أنت وانتي سمعونا أصواتكم من خلال اتصالكم بالرقم الخاص بالبرنامج. لتدخلوا تصفيات المرحلة الأولى من برنامج كنز على قناة طيور الجنة. اتصل هلأ وسمعنا صوتك.